نسمعوا هذه المسخه ونعاودوا نرجعوا. لماذا تركت الاسلام؟ بزاف فيكم كيسولني هذا السؤال، علاش خرجتي من الاسلام؟ انا كنفضل نقول انا خرجت من الخرافة. نعم، انا بحالي بحالك، حتى انا كبرت في اسره مسلمة، في دولة مسلمه. عليكم، ديما معكم الجوكر البريك ضد التفاهة وقلة الادب. سمعت هذه المسخه واش قالت هذه المروكيه؟ قالت لك انا خرجت من الاسلام. يا مش تيري خرجتي من الاسلام، هو الاسلام اللي خرج منك. parce que علاه؟ ربي يكون شافك انتيا، يكون شافك باللي انتيا راح تكملي في الاسلام، يا اخي ما يخليكش تنحرفي وتخرجي على الاسلام. سمعتي؟ parce que انتم كاينين بعض النساء كيما qualité كيما انتي يحبوا العطايا، سمحوا لي على العبارة هذه، تحبوا la belle vie وديروا واش تحبوا وتلبسوا واش تحبوا، واحد ما يتحكم فيكم، لا دين لا قانون لا والو. يا اخي سما عجبتك بلاد l'Europe، parce que علاه؟ تمشي بحريه، تلبسي عريانه ما تلبسيش، واحد ما يهضر معاك. يا اخي كيما هاك هذه ما تدخلوش الاسلام. انتم المشكلة نتاعكم الاسلام. علاش الاسلام؟ parce que الاسلام عنده قانون، انتم تحبوا تمشوا بلا قانون. ما شوفوا، ما عجبكم قانون ربي، ما عجبكم قانون العبد، ما عجبكم والو. يا المسخه يا الموذحه، روحي ادي حكايتك وطيري وما تقوليش راني بحثتوا منا على الاسلام وما على باليش، parce que نتوما تبحثوا لا في الانترنت برك، يا اخي ما تبحثوش في الكتب. اما ادي حكايتك وقودي خماج، تفو زريعه مرة.